يبقى ده احتمال ان انا اركب المركب بالطريقه دي. الطريقه دي انا بركبها وانا ما اعرفش هي صح ولا غلط. تعالى من البدايه نعملها. هنشيل كل او مع او ونكون دبل بوند، صح؟ يبقى كده هشيلهم واعملهم باي طريقه اللي هي دي سي اتش. يبقى انا شلت الاو دي والاو دي وكونت دبل بوند. ادي الكربونه دي، وهشيل الاو دي مع الاو دي. اوكي، يبقى دي كمان خليني دي يبقى هكون هنا دبل بوند مع المفروض دي هتبقى ادي عليها مسار، وبعد كده هيبقى عندنا في دبل بوند يا ترى هتتكون مع دبل بوند اهي مع الدبل بوند دي، صح؟ اهي. وبعد كده هيبقى عندنا ده ادي دبل بوند وادي سي. نعد دول ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى دول 10 صح. الاستراكشر ده صح ولا غلط؟ انا جمعت عشان الاحتمالات، فهو بيقول لي هل نقدر من النواتج دي نركبها مع بعض؟ الاستراكشر ده صح ولا غلط؟ تعالوا نشوف. لو افترضنا تلاقي هنا رقم 1 2 عليها بان خلاص اكسكلودد، يبقى مش هقدر اعملها من هنا. تعالوا من هنا 1 2 عليها برانش 3 هي 3 عليها برانش يبقى خلاص اكسكلودد. يبقى ده احتمال من الاحتمالات الغلط اللي بنقولها. حلو؟ يعني هي احتمالات، ومن الاحتمالات بنقدر نوصل للستراكشر اللي عندنا هيبقى عباره عن ايه. عدد المركبات اللي هندرسها مش هيبقى صعب بالنسبه لنا، انما نقدر نبقى عارفين الشكل شكله ازاي، ونقدر نجمع الفراجمنتس برودكتس دي نجمعها على بعض. تمام؟ هناخد مركب تاني اللي هو السكتراي. اتفضل. هو المثال الاوكسيد ميثايل جلايكوزيد ده واحده من الصبح مش عارفه زي كده. بص شايفه دي؟ يعني يبقى عباره عن سي اتش او اهي. حلو؟ طيب ودي الكربونه اللي عليها الميثايل، صح كده؟ ودي هتبقى الدبل بوند. يعني انا بضيف الاكسجين في الناحيه دي والناحيه دي. ايوه طبعا. ما انا المره اللي فاتت انا قلت ايه؟ ان كل سي دبل بوند سي بنقسمها بالطريقه دي، ونضيف هنا او ونضيف هنا او، فدي بتطلع كسي دبل بوند او ودي كسي دبل بوند. صح؟ ماشي؟ عشان ما حدش يقعد وهو مش مجمع حاجه، لان الحاجه بيتجمع عليها بقيه الحاجات. فاسالوني، انا بحب اسال، انا بسال مليكه صغيره، مليكه حفيدتي، اسالوني. خلاص. لا تيجي عشان ما نحملوش.